لقد حصرنا الدين في كلمتين فقط. مثلا، ما هي خدمة الدين؟ إما أن تصدر الفتاوى وتقول إن كل الأضرحة في البلاط هي مراكز للكفر والشرك، هذا بدعة، هذا بدعة، هذا شرك، هذا شرك، وهذا ذنب، وهذا ذنب. أو أن تلتزم بشيء واحد فهذا هو الدين، أو أن تضع العصا على كتفك وترفعها وتصل بها إلى الأجيال القادمة، ولا تذهب أبدا إلى لاهور، ولا تذهب أبدا إلى بيشاور، ولا تذهب إلى أي مكان، ولا تتورط مع أي شخص، ولا تتورط مع أي شخص، ولا تقول إن هناك كارثة، أنتم جميعا كفار ونحن فقط المسلمون. لكنهم قد أغلقوا الدين حتى هذه النقطة. دعني أتحدث، لا ترفعني وتضربني في الحائط، لأنني تجرأت على قول شيء. لقد فعلت هذا، لقد وضعت أمامكم الحديث الشريف قول رسول الله، وقرأته بالعربية وبالأردية وشرحته أيضا. يا أخي، كسب الرزق الحلال هو أيضا في سبيل الله، هذا أيضا دين. الابتعاد عن الحرام والكسب من أجله هذا أيضا في سبيل الله، هذا أيضا مثل الجهاد في سبيل الله. وأقسم بالله كل مساء لي علاقة بدار الإفطاس. الوالدان يتألمان، ابننا ذهب لمدة 6 أشهر ونحن نموت من الجوع هنا، لا أحد يسأل عنا، نحن نعيش على ما نطلبه منه، نحن نأكل مما نطلبه منه. لقد أصبحنا مذلولين. أي دين هذا؟ أي دين هذا؟ هذا ليس دينا. احمي والديك من السؤال، اخدم والديك، اجلب لأطفالك من الحلال، هذا أيضا دين، هذا أيضا إسلام. كسب الرزق الحلال يحبه حبيب الله. الله حبيب الله يقول إن الله يحب العبد الذي يكسب بيده ويتاجر. وكيف يتاجر؟ يتاجر دون أن يغش. أخي العزيز، أنت جالس في المتجر من الصباح حتى المساء تتاجر، لديك عمل بملايين، يوميا تكسب آلاف الروبيات، تكسب الملايين. ولكن إذا كنت تكسب بالغش فما الذي تكسبه حقا؟ إذا كنت تجلس في المسجد وتخدع العالم كله فما الذي تكسبه؟ هل هذا هو الدين؟ إذا كنت جالسا في السوق ولم تخدع أحدا ولم تقم بأي احتيال ولم تخادع أحدا وكسبت رزقا حلالا وأحضرته فهذا في سبيل الله. الجلوس في المسجد وتضليل الناس هو طريق الشيطان وهذا الجلوس في المسجد يعد خطيئة، بينما الجلوس في السوق يعد ثوابا. ومن قال هذا